السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. dédicace من عند ابراهيم الطلياني، من عند صالونات ابراهيم الطلياني، من بياتسا دومو من ميلانو. dédicace في خاطر الناس اللي كيحبوني، في خاطر الناس اللي كيسولوا علينا، في خاطر الناس اللي كيبغيونا الخير، في خاطر الناس اللي كيشجعونا في القناة ديالنا، في خاطر الناس اللي كيثيقوا فينا. هذا dédicace لكم كاملين، كنحبكم وكنموت عليكم. بلا بيكم ابراهيم معمر القناة ديالو غادي تزيد لقدام. كنشكر اي واحد كيشجعني، اي واحد كيشجعني كنشكرو بزاف. هذا dédicace ليكم هنا من هنا من بياتسا دومو من ميلانو، وكنقول لكم عيد مبارك سعيد ان شاء الله. انا بلغت لكم العيد ان شاء الله، قبل العيد ان شاء الله. عيد مبارك سعيد 2023، عيد الاضحى ان شاء الله. الله يدخله عليكم بالصحة والعافية وطول العمر والهنا والسلامة وراحة البال هي كل شيء. هذا dédicace في خاطر جميع الناس، جميع الناس بدون استثناء، بدون استثناء، جميع الناس اللي كتبغيني واللي كتحبني واللي كتسول عليا. dédicace في خاطركم من بياتسا دومو من ميلانو. خليكم مع هاد اللقطات الجميلة. تحية صادقة، تحية صادقة من القلب من إبراهيم طلياني، من عند صالونات إبراهيم طلياني. تحية صادقة من القلب إلى القلب الخالص إن شاء الله. ونعاود نقول لكم أنني كنشكركم على التشجيعات ديالكم. فحقيقة بلا بكم القناة ديالي معمرة غادي تزيد قدام. وكنتقد بعض الناس اللي كينتقدوني، غير هو الانتقاد خاص يكون مبني على اساس، يعني ماشي دير لي رزقي وتدخل تعايرني في القناة ديالي تقول لي ما السيد هذا شفار او لا نصاب او لا، كدير لي رزقي وكتدخل تعايرني، ضربني بكا وسبقني وشكا. والله يهديكم، الله يهديكم. اللي دا لي شي حاجة راه ما غنسمعش ليه الى يوم الدين، واللي ديت لي شي حاجة ما يسمعش ليا. يلا نخليكم الاخوان والاخوات، وتحية لكم مجددا من بياتسا دومو من ميلانو بايطاليا، والى لقاء جديد ان شاء الله. وكنتمنى اي واحد دخل شاف هذا الفيديو هذا يكمل حتى الاخر ودير لنا واحد j'aime في الفيديو، واحد التعليق يكون زوين، تعليق يكون محفز. نتمنى اي واحد دخل يدير لنا شي تعليق يكون محفز، والله يدير الخير للجميع يا ربي. وتحية لكم مجددا، والى اللقاء ان شاء الله. مع السلامة.